هيا نديرو مع بعض جاري عنابي بالفريك. يلا دركا راح نديرو مع بعض recette تاع الجاري العنابي، راح نطيبوه كيف كيف مع بعض. وهذه on dirait la recette مش للنساء برك، راهي حتى الاولاد ولا الرجالة يتبعوا فيا في الفيسبوك في الانستغرام. راح نعلمكم كيفاش ديروا الجاري العنابي، كل واحد كيفاش يديروا في قالمة زي في سوق هراس، في العاصمه، في قسنطينه زي. donc نعطيك المقادير اللي انا نديرهم généralement، وراني généralement ندير 3.5 فريك، كان يديروا 4 par rapport المغرف تاع طماطم conserve، مغرف يا اما 4 ولا 3.5، انا درت 3.5. الحار، نروحو التوابل. d'abord التوابل انا ندير الملح، الفلفل الاكحل، وندير القرفه. انا جاري بلا قرفه ما ناكلوش بارك. هادو هم التوابل اللي نديروهم. ونروحوا الخلطة تاعنا هادية. الخلطة واش نديرو في التفتيفه ولا في تاع الجاري؟ نسحق نص كعبه طماطم كبيره، نسحق البصل، ونسحق الفلفل حلو، oui الفلفل حلو، ونسحق الدبشه والكرافس ونص سنة توم، voilà صح، ونص سنة توم. هادوما كلهم راح نرحيهم مع بعض في ال hachoir. حطيت لهم شوية ملح هاك شوية برك. انا هاو النعناع تاعي بشيه حطيته في البطاطا تاع النعناع. نطيبو نحطو معاه في مقادير النعناع، لازم النعناع. دوك راح نرحيهم هكا في ال hachoir، حنحطهم مع بعضهم الكل bien sûr ونرحيهم ومن بعد هكا نرجعوا لكم. donc voilà، هذه هي هذا هو ال mélange اللي تحصلت عليه في ال hachoir. donc هكا حتى البصل الاخر اللي مازال ما ترحاش دوك يطيب. donc هكا الفلفل والدبشه والكرافس والطماطم وشوية توم والفلفل حلو هكا. نبدا ندير في l'huile d'olive، انا نطيب l'huile d'olive ما نطيبش بالسمن. voilà هاني نحط شوية برك parce que déjà اللحم les côtelettes فيه ياسر شحم، شوية هكا برك. Voilà دروكا حطيت كلش ال mélange طماطم، درت les épices تاعي، فلفل الكحل والملح وشوية قرفه، ودروكا نخليها تتقلى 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 حتى تشبع قلي، تجي التقليه تاعها ملاحة كيف هكا باش تطيب بنينه. voilà دوكا تخلطت donc ودابت شوية، donc قليتها سوا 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 سجعنا، donc قليتها سوا سوا. دوكا نروح لل bouilloire تاعنا، voilà، ونحطو نمرقو بشوية هكا parce que تاع الطاي لازم نصبولها بشوية الماء تاعها مسخونة كدافي. Voilà bon نمرقولها بشوية. Donc نمرقو، نحطو ال bouilloire الماء سخون باين يزيها هكا. Voilà كيما قلت لك دركا presque هاي سقيتها و donc مرقتها، احنا نقولوا خليها طيب soit une fois يطيب اللحم هكا وشوية تتلبى هكا شوية باك نزيدها الفريك. الفريك اللي هما 3.5 مغارف، انا ندير في الكيل هذا par rapport المغرف تاع طماطم. Voilà دركا l'étape تاع نحطو الفريك تاعنا، بسم الله. Donc بدات تغلي presque اللحم بدا يطيب، نحط الفريك. Voilà donc انني ما عرفتش بالمغرف هذيك نصور même temps، والله vraiment الوصفة راهي سهلة خلا على الاخر، يعني اي واحد يقدر يطيبها، ما فيهاش حاجة compliquée. نكملهم، bon مازال شوية نسيحت ما عرفتش لا بدات تقر في زيتها، بعد مازالت تجي تهبل ان شاء الله باذن ربي. نحط لي la cuillère هنا نكمل ونرجع لكم. Bon نقدر نزيدو لها des boules تاع de viande hachée كيما يديروا، bon كاين d'autres ولاية غير عندنا حنا ما نديروش هكا، بصح ساعات نديرو هادو les boules تاع viande hachée. انا حبيت نزيد لها هكا، بسم الله، حطيت واحدة برك. Bon دركا زدت لها النعناع، حطيت لها نعناع ها هو على الاخر، وحنحط لها بدات تقر في زيتها هسه. دوك نحط لها النعناع، لازم نحطوا النعناع. Bien sûr الفلفل نكون غسلته ولمعته ونشفته. Voilà, bien sûr الفلفل لازم هو نديرو ياسر، بصح انا درت هنا شويه هكا. بعد ما غسلت نغطسو فيها كيف هكا ونلتقي في صحن التقديم. Voilà، هذه هي la recette، ان شاء الله تكون عجبتكم. Voilà، هذا هو الجاري تاعنا العنابي، c'est bon. الجاري تاعنا تاع عنابه بالفريك، c'est bon. قرزيت وحطيت له النعناع الحار كما قلت لكم، الكعبوره تاع الدولمه، ها هيكا كلشي جاي يهبل، الريحة تفعفع vraiment. برمة اول رمضان، الناس الكل. احنا في عنابه غير الحمص ما درتش parce que ما عنديش الحمص بارك، نقصوا غير الحمص. انا اصلا جاري بلا حمص ما نحبو، ما نقدرش ناكلو بلا حمص، يعني جاري بلا حمص انا بالنسبة لي ما هو الجاري. احنا في عنابه نديرو الحمص، وناس الشرق قالمة، طارف، سوق هراس نديرو الحمص. Donc الى صحن التقديم. هذا حكم الله يسير على الأرض يا البلبل لايح في الداج بين الغصان. على الاستضافة وصحة رمضانكم. تصور الشخصيات كيفاش يكون. Donc الجاري العنابي هاني درته لكم دركا وني كملت، قلت نصور قبل ما نوكل. الله يبارك، الريحة يتهبل، ما نقدرش نقول لكم كيفاه جا مليح، كيف هاك يطيبوه. البوراك درت بالزربه اليوم، ما قدرتش نطيب ياسر، درت ال nécessaire، درت الجاري والسلطة ما قدرتش نديرها اصلا. شوية هكا خبز تاع الشعير، كل الشعير bien sûr. جا هكا خاطر لونه marron بالغنمي، كان اللحم بقري وكان نديروه بالدجاج، حنا généralement نديروه باللحم غنمي. Voilà، وان شاء الله رمضانكم مبروك، تصوموا وتزيدوا، ان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحة بالهنا يا ربي بالفرح. Donc هذا التاي تاعي من بعد لازم نوجد شوية تاي كما قلت لكم، هنا غير نجبد برك. Donc يعني شفتي تاع واحد اللي طيب وجيعان ولازم يصور، mais معليش في خاطركم. ان شاء الله d'autres plats ان شاء الله ندير لكم، ان شاء الله يكون عجبكم الجاري تاعي، وتشاو.